الدكتور ياسين ميرابي وزير التكوين والتعليم المهنيين بمناسبة الانطلاق الرسمي لدورة فبراير 2023 للتكوين والتعليم المهنيين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، السيدة والي ولاية كيكدا، السيد رئيس المجلس الشعبي الولائي، السادة أعضاء البرلمان بغرفتيه، السيدات والسادة المنتخبون المحليون، السلطات الأمنية والعسكرية بمختلف أسلاكها، السيد مندوب وسيط الجمهورية بالولاية، أعضاء المرصد الوطني للمجتمع المدني، أعضاء المجلس الأعلى للشباب، أسرة التكوين والتعليم المهنيين، شركاء القطاع، أبنائي وبناتي المتربصين والمتمهنين والتلاميذ، أسرة الإعلام، الحضور الكريم، يسعدني أن أتواجد بينكم اليوم للإشراف على مراسم الانطلاق الرسمي لدورة فبراير 2023 للتكوين والتعليم المهنيين. كما هو متعارف لدى الجميع أن هذه الدورة تعتبر امتدادا للدخول التكويني الرسمي لشهر أكتوبر من السنة المنصرمة، والتي نعتبرها فرصة ثانية لأبنائنا وبناتنا الذين لم يسعفهم الحظ عن الالتحاق بمقاعد التكوين لأسباب عديدة لتحقيق رغباتهم وتجسيد آمالهم المستقبلية في الميدان. السيدات والسادة، لقد ارتأينا أن نضع هذا الدخول تحت شعار نتكون نجتهد لنبدع، تجسيدا للمسعى الذي نرغب في تحقيقه من خلال توفير التكوينات اللازمة لأبنائنا وبناتنا، تتسم بالنوعية وتتماشى مع متطلبات سوق الشغل، تسمح لهم بعد ذلك من الإبداع والابتكار، والذي ندعمه من خلال التظاهرات التي ينظمها القطاع. وسيكون الصالون الوطني للابتكار في طبعته الثالثة، والذي نعتزم تنظيمه في غضون الأشهر القليلة القادمة، فضاء لعرض أحسن وأجود الابتكارات التي يتم انتقاؤها من طرف لجان مختصة تم إنشاؤها لهذا الغرض. كما جرت العادة، فقد تم تسخير كافة الإمكانيات المتاحة لضمان أحسن الظروف لمجريات هذا الدخول، وفي هذا الصدد فقد تم توفير أزيد من 315,000 مقعد بيداغوجي في كل أنماط وأجهزة ومستويات التكوين، زيادة على التعداد الحالي للمتربصين والمتمهنين الذين هم قيد التكوين، والمقدر تعدادهم بأكثر من 212,000 متربص ومتمهن. أما من حيث التخصصات المتاحة، فقد تمت برمجة 522 تخصصا خلال هذه الدورة، تلبي في غالبيتها الشعب ذات الأولوية في برنامج نشاط الحكومة، والمرتبطة سيما بالشعب التالية: البناء والأشغال العمومية، الفلاحة والصناعات الغذائية، الفندقة والسياحة والإطعام، النسيج والألبسة، الإعلام الآلي والرقمنة والاتصالات، الكهرباء والإلكترونيك والطاقوية، مهن المياه. كما تمت برمجة تخصصات لأول مرة خلال هذه الدورة، ونذكر منها تربية المائيات المدمجة مع الفلاحة في ولايتي جيجل ووهران، مشغل في محطات تحلية مياه البحر في ولايات الجزائر وبومرداس وبجاية والبوليدة. كما تم توسيع تخصص تقني سامي في الإنتاج الصيدلاني في ولاية عنابة وقسنطينة والمدية ووهران. علاوة على ذلك، تشهد هذه الدورة تعزيز أجهزة التكوين لفائدة فئات اجتماعية مختلفة من خلال توفير تكوينات تأهيلية تقدر عروضها ب 161,313 مقعد بيداغوجي
في 143 تخصصا تأهيليا، سيما لفائدة المرأة الماكثة بالبيت والمرأة الريفية، والتكوين التعاقدي، دروس المسائية، إضافة إلى التكفل بالفئات من ذوي الاحتياجات الخاصة وفئة المحبوسين بتوفير أكثر من 12,000 مقعد بيداغوجي. كما تتميز هذه الدورة باستمرار عملية تكوين المستفيدين من منحة البطالة في مرحلتها الثانية بتوفير ما يقارب 82,000 منصب تكوين إضافي في 105 تخصصا تأهيليا قصير المدى في 17 شعبة مهنية، وذلك في إطار مساهمة القطاع في الجهد الوطني لتحسين قابلية تشغيل هذه الفئة، والتي لا يخفى على أحد منكم الأهمية القصوى التي توليها أعلى السلطات في البلاد لهذا الملف. يضاف إلى مجهودات توفير المقاعد البيداغوجية لمختلف الفئات من طالبي التكوين، فقد سخر القطاع أيضا كافة الإمكانيات من هياكل وتجهيزات وتوظيف للمؤطرين ورفع التجميد عن بعض المشاريع، إضافة إلى إبرام العديد من الاتفاقيات مع مختلف الشركاء الاقتصاديين والاجتماعيين، والتي من شأنها تحسين أداء القطاع وتوفير فرص العمل لمتخرجينا. السيدات والسادة، أغتنم هذه السائحة لأدعو عائلة التكوين والتعليم المهنيين بمختلف مكوناتها للتجند أكثر لبلوغ الأهداف التي نسعى لتحقيقها جميعا، ألا وهي توفير يد عاملة مؤهلة والاستجابة لمتطلبات الاقتصاد الوطني من التأهيلات اللازمة، والتي ستساهم في الإقلاع الاقتصادي الذي ننشده جميعا، والذي دعا إليه السيد رئيس الجمهورية في مناسبات عديدة، والتي ستكون بداياتها خلال السنة الجارية 2023. كما أرحب بالملتحقين الجدد بمقاعد التكوين والذين اختاروا عن قناعة المسار المهني، متمنيا لهم التوفيق والنجاح. كما أتمنى أيضا عودة ميمونة للمتكونين القدامى الذين يواصلون مسارهم التكويني بكل ثبات. ولا أنسى في هذا المقام أن أتوجه بخالص تشكراتي وعرفاني لكافة السلطات المحلية والهيئات العمومية ومؤسسات المجتمع المدني وشركاء القطاع على مرافقتهم لقطاع التكوين والتعليم المهنيين في أداء مهامها، سيما من خلال مساهمتها ومشاركتها في تنشيط الحملات التحسيسية المنظمة قبيل هذا الدخول لاستقطاب أكبر عدد ممكن من الشباب للالتحاق بمقاعد التكوين. السيدات والسادة، وإنها لمناسبة أتيحت لي لأذكر أسرة التكوين والتعليم المهنيين ببعض المسائل التي يتعين إيلاؤها العناية اللازمة لإرساء معالم خريطة طريق القطاع على المديين القريب والمتوسط، والتي سبق أن استرعت انتباهي خلال الزيارات الميدانية التي قمت بها إلى العديد من الولايات، وأذكر البعض منها. أولا، ضرورة ترشيد استعمال الوسائل والتجهيزات التقنية والبيداغوجية وتفادي تكديسها وعدم استغلالها مما يعرضها للتلف. ثانيا، تفعيل العمليات خارج الميزانية وشبك كإحدى البدائل لدعم تمويل الأنشطة المبرمجة داخل مؤسساتنا التكوينية. ثالثا، توسيع عمليات التوأمة ما بين المؤسسات التكوينية في نفس الولاية وما بين الولايات لتمكين أبناء القطاع من تبادل التجارب والخبرات واستعمال الوسائل والتجهيزات البيداغوجية والتقنية. رابعا، الاعتماد أكثر على شراكات مع المتعاملين الاقتصاديين لإثراء وتحيين الاختصاصات المدرسة بالقطاع وتوسيع قاعدة تنصيب متمهنين لدى هؤلاء الشركاء. خامسا، تفعيل النشاطات الثقافية والرياضية داخل مؤسسات القطاع في إطار أنسنة النشاطات واكتشاف المواهب في شتى المجالات.
وما النشاط الذي شهدناه مؤخرا والمتمثل في تنظيم مهرجان وطني لمنتسبي القطاع من طرف الاتحادية الجزائرية الرياضية للتكوين والتعليم المهنيين تحت شعار الرياضة في خدمة التكوين والتعليم المهنيين، إلا تعبير عن هذا التوجه داخل القطاع والذي نشجعه باستمرار. سادسا، العمل على تعميم المقاربة بالكفاءات كطريقة للتدريس داخل مؤسساتنا التكوينية لتحسين نوعية التكوينات الموفرة وتكييفها مع متطلبات سوق الشغل. سابعا، التركيز على نمط التمهين في عروض التكوين باعتباره أكثر نجاعة وفعالية وأقربه للإدماج في عالم الشغل، كما يعتبر أحد المحددات في عملية تقييم أداء المؤسسات التكوينية. تلكم هي أهم المحاور التي أردت أن أستعرضها أمامكم بهذه المناسبة، والتي أشكر فيها الجميع على المجهودات المبذولة لإنجاح هذا الدخول. وأعلن رسميا على الافتتاح الرسمي لدخول التكوين والتعليم المهنيين دورة فيفري 2023، متمنيا لكم النجاح والتوفيق، ولجزائرنا الحبيبة الرقي والازدهار في كنف الأمن والاستقرار. شاكرين لكم حسن إصغائكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.